عراقي بروحه وقلبه ووطنيته. حبيبي. لكن أما حان الوقت أن يأخذ الجنسية العراقية وتلتفت الحكومة لهذا الموضوع؟ والله أتمنى يا أخي، هذا حلمي وحلم أطفالي وعائلتي، يعني دعاءكم أنه نحصل على هذه الجنسية الكريمة اللي أعتز وأتشرف بحملها. من تقول العراق يعني الكرة الأرضية تنحني للعراق. الله يرحمه الشاعر عبد الرزاق الواحد يقول شاخ الزمان والعراق صبي، الزمان كله يشيب والعراق يبقى صبي إن شاء الله. شكرا جزيلا. شكرا.